رحنا لتيكجدا، درنا التربص الاول. نقول باللي كان فيه عامل كبير من طرف الطاقم بصفة عامة والمحاضر بصفة خاصة والطاقم الطبي، parce que ما يخفالكش باللي في les débuts راهم اللاعبين يشكيو وكل يلزم يعني دور كبير عند الطاقم ثاني الطبي اللي ما نتجاهلوش. الحمد لله كملنا تربص. كنا حابين نديرو ne serait-ce qu'un match، ولكن حنا ما نديروش باش نديرو. لعبنا ما بيناتنا، كانت عندنا نظرة على اللاعبين والمستوى تاعهم، يعني وين راه لاحق، و عطينا لهم هذوك اليومين اللي يستاهلوهم. وكي بعد اليومين هذوك الحمد لله جينا vers، ما نقولش vers l'inconnu، ولكن اول مرة نجو انا شخصيا، الاغلبية تاع اللاعبين اول مرة نحطوا في طبرقه. وكثر خير المسؤولين على راسهم الرئيس اللي شلوا اللي دار هاد المبادرة والامكانيات، قال لك ما فيه مشكل، لا وين يكونوا لاعبين حنا رانا واجدين. عفوا، نظن باللي ثاني اللي نشكره بزاف c'est يعني président directeur général تاع موبيليس من الشركة هذه ثاني وفرت لنا وسمحت لنا باش نجو في فندق كيما هذا وين نعملوا. الناس كاع فرحانه. لماذا؟ لان واش يتمناه اللاعب، واش يتمناه المدرب يلقاه في اي جانب، واش تحوس تلقى. اللاعبين راهم في حاله نقول جيدة، الاصابات ما كانش، مشاكل ما كانش، ورانا نعملوا وين نلحقوا للهدف تاعنا اللي هو يكون ناجح 100%. والمباراة ان شاء الله باش نجورجيو كما قال الاخر يعني الخدمة تاعنا، plus نشوفوا كل لاعب تمرين والمقابلة مش كيف كيف، مقابله وديه ورسميه مش كيف كيف. اليوم ان شاء الله على بالي باللي نقول للجمهور الكريم ما يتقلقش، شبيبة راهي تعمل وهي تتعب، وكاين رجال راهم واقفين وداروا اموال وداروا امكانيات. ما راح نخيبوكم انتم كجمهور وديروا فينا الثقة. وما ميلا نقول كاين سوء تفاهم مع بعض الناس، نقول لهم رانا بداية موسم، ولكن رانا نفكروا باش نديروا مقابلات. عندنا هنا في طبرقه زوج، عندنا 3 في تونس، على الاقل 5، ولكن انا نبحث باش ندير sixième match. même الجمهور الكريم راح يكشف هاد اللاعبين الجدد ويكشف من لاعبين قدم الحالة اللي راه فيها هذا العام joueur، parce que الصفحة تاع العام اللي فات نقول طويناها، ولكن يبقاو les chiffres يبقاو، واللي عرق على l'équipe هادي ودار des sacrifices faut pas هذيك الناس تنساه، سواء مسير ولا لاعب او مدرب، كل واحد يعني كيما حنا ما نسيناش الجمهور ونقولوا à chaque fois درنا les déclarations. je ne vois pas علاش بالك كاين شي ناس يفهموا ناس غالطين ولا يدخلوا ما بين اللحم والظفر. حنا رانا عائلة، حنا كمسيرين كلاعبين كشركة جديدة كجمهور، ما نخلوش الناس يدخلوا ما بين اللحم والظفر. حنا ان شاء الله بفضل ربي سبحانه راح نكملوا واش بدينا العام اللي فات. العام اللي فات الاغلبية جيعانين حبوا ينجحوا في الفريق هذا، parce que هي يجي واحد شبعان ينسى باللي الشبيبة كبيرة عليه، مهما كان شبعان، مهما كان la carrière، مهما كانت الظروف. ولكن اكثر من هاد الناس هادو كان يتمنى يلبس تريكو تاع شبيبة كيما حنا، ولا نهضر على روحي ولا على صحابي، كنا نتمناو ندربوا شبيبة. كل واحد كي يهضر على الشبيبة لازم يكونترولي روحو، وكي تقول شبيبة علي من انا نهضروا على الفريق، على المناصر، على التاريخ. Attention, التاريخ. ولكن انا نعاود نولي لك للفريق تاعنا، راه في احسن احواله، راه في يعني يتدرب وكاين الخير راه جاي. ما يتقلقوش وما ياخذوش تاع معيار. Faut pas prendre en considération les matchs amicaux. Bon, انا je vais jouer، نفهمهم comment ça se passe les matchs amicaux. حنا كي جينا كاين ناس مسؤولين على التربص هذو، كي لحقنا هنا درنا programme، à chaque fois نبدلو programme en fonction des équipes disponibles هنايا اللي راهم قادرين يلعبوا معنا. كاينه حاجه، قلت له انا لازم نلعب tant de matchs، ما يهمنيش l'adversaire. كي يقول ما يهمنيش l'adversaire، باش ما نبداش انا نخير adversaire ضعيف، adversaire كبير، n'éviter، علاش نلعب لهيه، علاش نلعب باش مصطاد. Non, c'est vrai que كي تكون في تربص تخدم صباح وعشيه يكون التعب، de préférence مع فريق في المستوى تاعك ولا moins باش تبدا تربح. Non, ولا ما لقيتش راح انا نبدا نرفز الناس وانا نحتاج المقابلات. Bon, je suis optimiste, heureusement, parce que ce n'est que début de saison. كيف الى مقارنه بين هذه والنهار négociيت، نهار كي جيت مع les dirigeants تاع الشبيبه قالوا لي vous êtes optimiste, on peut sauver le club. هذاك الوقت je suis optimiste ودخلت لهم، ريحتهم، واجتماع مع اللاعبين نهار الاولاني ريحتهم، قلت لهم l'équipe sauva باذن الله، راني optimiste وما تكسروش راسكم وكذا. يعني كيفاه في la fin mission kamikaze optimiste. اليوم début saison ما كنتش optimiste لازم نبدل المهنه، وانا راني super optimiste pour une très très bonne saison. والسلام عليكم.